تشرين وجايين نخبر قصة، قصة من خيال التاريخ الحاضر ماله خصة، ويلي بياخدها الغاز وبيفكر إله حصة يمسحها بدقن التاريخ، التاريخ أسود بيمتصه. ويلي بيزعل منا كتير ومش عارف قصد التعبير، الأفضل يرمي حاله ببير هو وبطل هالقصة. شو بيك مشان؟ غريب جاي عالضيعة. عجيبة، ليش أول غريب بيجي عالضيعة؟ ولك هودي غير شكل. وما عرفتم مين؟ الظاهر الآية التركي والعسكر مش معروفين، وبالعلامة معهم حرمة. اسألوا يا شيخ سعد. اسألوا هالحرمة بنت ولا مرة؟ يا مشعل، اشباك ضيي؟ هالحرمة اللي معهم بنت ولا مرة؟ من هون لهونيك بدي اعرف لك يا بيي. طيب واحد شغل المالي اضب اللي عدتك وراقبهم وخبرنا. وبيي؟ لا شو بيك؟ شعلوا بصخور وبسكر الطريق، طب خليهم يمرقوا. وضربي تخلع رقبتك خلع. لمين طالب منك تعمل بطل؟ اشو مفكر لي حالك عنتر عبس؟ شوف وين صاروا ونزل قبل ما تاكلك الووية. شو بتقول يا شيخ صالح؟ قول الله يستر. القوا خيانة المير. لك يا عمي خيانة المير محظور عليهم يتركوا القصر، وعطيهم اوامر يبقوا على الحياة، لانه الباب العالي طالب من المير يساعده على محاربة ابراهيم باشا. والمير ساعده؟ بالعكس، المير وقف ضد عامة الناس وتحالف مع ابراهيم باشا وفركها على مصر حتى يشوف كيف بده يظبط حاله ويزوغ من هالموقف. ضروري يزوغ؟ اكيد، لانه اذا ساعد الباب العالي بياكلها من ابراهيم باشا، واذا ساعد ابراهيم باشا بياكلها من الباب العالي. اذا فرط من الاثنين بياكلها من دول الاجانب يلي عم بيساعدوا الاثنين. المير بثبت حاله والشعب بياكلها ونحن ندفع الضريبه. هيدا الواقع السياسي يلي على الارض. والله ما حدا واقع على الارض غيرك. صفينا على الارض يا حكم. وبيي يا بيي يا بيي بيي بيي، شو بيك؟ هو يا بيي هو. لمين هو؟ يلي جاي. يخرب بيتك، ولك مين هو اللي جاي؟ الآية التركي والعسكر انكشاف. لك يا عمي وقت اللي بيكون الآية التركي يعني العسكر انكشاف. لك مشان ما عرفت مين هو هالآية؟ تركي. لا فهمت تركي، ما عرفت شو اسمه؟ اسمه الكشك. كشك؟ يا ساتر، لا مش عيب، انت متأكد انه هو؟ هو بذاته خرم باشا الكشك. يا مشعان، كيف عرفت انه خرم باشا الكشك؟ من المرأة. ولا عرفت الكشك من المرأة؟ المرأة اللي معه قالت له يا كشك. هي قالت له يا كشك؟ وقال لها نعم يا مولاتي الأميرة. لك كمان أميرة؟ وقالت له يا كشك. الظالم القاسي البطاش. كل هيك بخوف. قال بخوف قال. ولك هيدا كان إذا ضرب كرباج باسطنبول يرجف الزلزال بعكا، حتى الأتراك بيهبوه. شو الله جابه؟ أنا بعرف. يا بيكون رايح على الحرب يا بيكون راجع من الحرب، ويلي بيروح على الحرب بياخد معه مرة. أنا بقول جاي ينفذ طريق العربيات المخططة على الشام والإستاني ويفتش عن الهربانين من الصخرة. من الصخرة؟ ولك إيه الهربانين من خدمة الدولة العثمانية طرشوهم الكشك على اسطنبول. روح مشان روح راقب لي اياهم، شوف وين صاروا ورجع خبرني بسرعة. لك يا ربي دخلك انت تشقلب فيه عبارة النهر قبل ما يوصل. ولك هن بيودونا غير الارذال. وطي صوتك يا ابو مشعين، الحيطان لأدنيك. ولك انت شيلي دينيك عن الحيطان وعينيك عن شبابيك وما عليك. ضروري تعرفي كل شيء عم بيصير بالضيعة. لك يا عمي شو قصتك يا خالتي؟ شو قصتك؟ دايما على السمع. يا لطيف شو قلنا؟ لك روحي لعند مرتي عفيفي، خبزي لها العجينات وعزلي لها البيت، يلا بلا طحنك. هذا اللي شاطرين فيه انتم، مش قوايا الا على الضعاف. لمن بكون في صخرة تعرفونا، ولمن بكون في وجاهة بتضربونا. لابد ما نغتني والفقر ما هو عيب. يا بيي يا بيي يا بيي، وصلوا يا بيي، وصلوا وصلوا. طبوا الاولاد من الطرقات والحريم تبقى بالبيوت، اوعى حدا يغلط معهم، شيلوا كل شيء من طريقهم. ولك انت بعدك ها؟ فزي يا حرمي، فزي. ولك فزي زريبة الدجاجات والبقرات زريبيهم ومراتك عفيفة. ولك زريبية. نفديك بأرزاقنا وأرواحنا يا كشك، نفديك بأرزاقنا وأرواحنا يا كشك. يعيش خرم باشا الكشك، يعيش يعيش يعيش. سولان، وين كراس ضيعة؟ كراس ضيعة بيقصد الوجيه أو المسؤول عن الضيعة. محسوبك الشيخ صقر، شيخ شباب عبارة النهر. أو محسوبك الشيخ غربان، شيخ شباب العبارة التحت. حقير حقير ضيعة حقير. بل انت في بني ادم؟ في انا يا مولانا. انت حيوان. شكرا شكرا. بني ادم يعني مقدم، باشا، اغا. ايه يا سيدنا ايه؟ هودي اللي عم بتقول عنهم بتلاقي منهم كتير، بس على الواطي على الساحل. سكتر بلن باش بزق ادبسيس. لا يصدر منا شيء ما بيليق بالمقام يا مولانا. بلن ضيعة ما في باشا ما في اغا، ولكن ما في ادب ما في احترام. سمو اميرات قطرشان بيوصل على حدود ضيعات، ما في استقبالات، برزانات، مظاهرات، بيقول اهلا وسهلا قطرشان خانم، اهلا وسهلا خرم باشا. قول الاستقبالات والتشريفات بالنسبة إلهم مثل شربة المي، بيستقبلوا على العميانة، فكيف لو كنتوا انتوا؟ ولك اخ يا سيدنا اخ، بس لولا نعرف انه ساعدتكم يلي كنتوا مشرفين كنا صفينا النسوان والولاد والرجال وعملناهم سجادة حمراء تمشوا عليها من اسطنبول لحديت هون. يا بيي شو كذاب. طبعا بلن، طبعا شرف كبير لما نحن بدخل ضيعات. نحن ممنونين تشريفكم يا باشا، ومش رح ننسى هالشرف العظيم، وبيكفي انكم دايما عم بتفكروا فينا. سكتر بلن، سكتر. سكترنا يا مولانا. ايش ماشي؟ هو يا فندم؟ فتش ضيعة كويس علشان سلامة أميرات. نعم يا فندم. ما في شباب هربان من سخرة؟ ما في مولانا. عظيم عظيم. سرسر يوك، بابازات يوك، هربان من سخرة يوك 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 يوك، هربان من سخرة يوك. هلا كله بقدم طاعة واحترام لمولاتي بنت مولانا الباب العالي الصدر الأعظم. سمو الأميرة قطرشان. تعيش الأميرة قطرشان. سمو أميرات قطرشان في ضيق تنفس، دائما حزين كئيب. حكيم مولانا الباب العالي بيوصف مناخ ضيعة عبارة نهر علشان اميرات بيشفى، وهوا ضيعات كويس كتير علشان اميرات. قول من ناحية الهوايات الحمد لله بعد ما حدا اجى صابن، وان شاء الله مناخنا وعلاج هالضيعة يكون سريع. يعني سبب تشريفكم النا للاستشفاء لانه مناخ ضيعتنا منيح للربو. ان شاء الله المدة اللي بدكم تبقوا فيها بضيعتنا تكون حرزانة. 3 شهر؟ شو كتير؟ لا يا مولانا لا يا عم، مين قال كتير؟ حدا منكم قال كتير؟ لا يا سيدنا، 3 اشهر، 3 سنين، 30 سنة، بيوتنا وسهولنا وجرودنا دايما مفتوحة لحضرتكم ولحضرة سمو الأميرة عطرشان. تعيش الأميرة عطرشان. تعيش تعيش تعيش. خرم باشا أنا زهقان. أمان يا ربي أمان. بالاسطنبول زهقان، بالأناضول زهقان، كمان بعد ما وصل لهون زهقان. الأميرة زهقانة. ولو هلأ سموك رح تكي عليهم، معقولة يا رجل يخلوكي تزهقي؟ ما اللي عنا بفطسوا من الضحك، فطسوا بلد بكامله من الضحك. لكن يا ستنا، الشيخ صقر بده يقول لك قصيدة ورثها عن ايام المرحوم بيو، وصار له 50 سنة بيقولها، بس ما فيش مرة قالها بين الناس وبقي ناس، ولا مرة قالها بضيعة وبقي ضيعة. ايه ايه وحياتك صدقيه، مرة قالها عنا بالبيت صرصور ما عدنا شفنا. شرف يا شيخ صقر، قول قبل ما يبطلوا يسمعوك، تفضل. شرف يا شيخ صقر. يلا بيي يلا يلا. طيب تكرموا. لعيون الأميرة عطرشان. تعيش الأميرة عطرشان، تعيش تعيش تعيش. اوف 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 اوف. الضيعة وقفت على الصفين، لو بتزقف تستنى. شحطنا القمر ونجم سهيل وغير الخانم ما بدنا. يا عيني عليك يا بيي، روح. اوف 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 اوف. وشو بدنا نقدم للضيف غير رواحنا ما عنا. طيب طيب يا شيخ صقر، يا سلام يا سلام يا سلام، قصيدة عظيم شيخ صقر، عفارم شيخ صقر. ممنون. انت شاعر كبير، شاعر خطير شيخ صقر. شكرا. شاعر زفت، اسود نشزت ازعاجات تنتيقي. نعم. هيك بتقول الأميرة. اكيد اكيد شاعر زفت، تنك طنبورة في الهند. اخ فو. لك يا سيدنا، ما هلا كنت عم بتقول ان قصيدة عظيمة. سكتر بلن، ما احنا بنقول هيك. نعم يا سيدنا، هلا كنت عم تقول هلا. انت حمار. اثنين وقلت. بلن بلن اميرات بيقول قصيدة زفت يعني زفت، اميرات بيقول قصيدة عظيم يعني عظيم. بس يا اسمعنا. سكتر بلن. اميرات حزين ما في نفس، ليش يا ربي ليش؟ بلن بلن اميرات مثل بنته حضرتنا، بزعل اميرات بزعل حضرتنا، بضحك اميرات بضحك حضرتنا. بلن معقول كله ضيعة ما في واحد بضحك اميرات؟ انت يا كله لوح، انت لوح، انت لوح، انت لوح. ضيعات ما في فرح ما في ابتسام، شو بيعمل يا ربي شو بيعمل؟ لا اعمل وسوي فيك يا نهار النحس. وعمي وعمي بقولك عمي وينك عمي؟ النسوان اذا ظهرت بدك تعرف ترجع، قليتي البيضات ورحتي تستقري الغطاي، بعد حالك ترجعي، مش حق عليكي، حق على اللي بيعملك امه. لك اقطع هالخليفه سكوت. قطعي حتقطعك، انت سكت لتصيري سكوت ايمتى؟ ولك يا جماعة عيب، قولوا في ناس غرب. انت من داعسلك على شواربك. واحد مفزور عم يتخانق هو امه، انتوا شو لكم العلاقة؟ ما بكفي وقفوا الخناق بالبلد غصبا عنكم، الواحد ما حد تسمحوا له يتخانق مع امه. مين هالهرونك؟ يا حسن الكشك. كشك بوارمة. وقاعدين عم تتفرجوا علي لحالكم، ما حدا قال يا حسن تعبل ايدك وتفرج في كشك بالساحة. قديش راتله هيدي؟ يا حسن حضرته خرم باشا الكشك. خرم؟ ولا حدا بيسمي حاله خرم؟ اللي بيلفظ اسمه وبفكر حاله عم يتغرغر خر. وهالخرماية خرامكم؟ اكتر ملان. والله والله اذا خرمتوا من خرم وخرموا مش رح تخرموا مني يا خراميط الضيعة يا خرامين البيوت. يا ولا يا ولا يا ولا يا ولا يا ولا. قرب يا ولا، قرب يا ولا، روح قرب. لا تقرب، ما بقول يا ولا. هيدا اللي بيحمل مسبح مثل مسبحتك بيقولوا له الاتراك يا ولا. قرب روح قرب. بك. انت من وين؟ من عنا. يا سلام، انت من وين؟ من عنا. مش من عندكم انت ومن عنا نحن. سكتر بلد، نحن بنقول انت من هون. الاصل الاصل. ايوه الاصل من عنا. امان يا رب يا امان، امان يا رب يا امان. بلد انت من وين بيطلع؟ من وين بيجي؟ من بطن امك. ولا من بطن امك ايه؟ لكن من بطن بيك. لك اقطع الساعة اللي جبتك فيها. اذا ندمانة يرجعيني محل ما جاي. رجع لوحدك. ما عادش اعرف الطريق. من بيروح معنا؟ واحد واحد على البنك المركزي، واحد واحد واحد. هذا ولد تبع انت؟ دخيلك سيدنا دولتك ما تأيد علي، هذا ولد اخوك. نحن بقول هذا ولد تبع انت؟ نعم يا باشا. وهذه تبعك؟ طبعا. لكن كل واحد يتعاطى بالتبع، ولا نضل اصحاب ما حدا يتعاطى بتبع التاني. مش هيك امي؟ انت بتحبي حدا يتعاطى بتبع التاني؟ مثل ما بتشوف يا تغرني. لكن نعيني تغرغر باشا. خرم باشا يا جحش. خرم باشا يا جحش. لا خرم باشا يا جحش. لا خرم باشا يا جحش. يعيش الجحش ويعيش الجحش، بيدخل الجحش بيطلع الجحش ويعيش الجحش. يا باشا. هو من يا فندم؟ خد هذا بظهر مرة. هو من؟ عسكري فوت جوا. عسكري بظهر برا. عسكري فوت جوا. عس عوتي. خرم باشا، خرم باشا، اميرات عم بيضحك. اميرات عم بيضحك. اشكرك يا ربي، اشكرك يا ربي. ربي اللي ياخذك. واذا ضحكت ليش عم يرخصوا الخبز ولا رجعوا الجنوب؟ بلن بلن اميرات عم بيضحك. بلن هذا بيضحك اميرات، هذا ببسط اميرات. شايفين شايفين طلع ابني بيبسط. لك بلا هالدعاية، بلا هالدعاية يا امي. بكره بصير كل واحد بده ينبسط بيودي ورانا. انا رايح. لوين بيروح؟ انا زعلان ورايح هلا. لا لا حبيبي انت ما في زعلان خلص. لا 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 انت ما في زعلان. زعلان هلا ماشي. اسمع حبيبي اسمع، اميرات مبسوط، اميرات مضحك، انت خلي جوا ما في برا. ولك هذا هيئته للرجال فقط. ان شاء الله ما يعرفوا في اخوالي بيقتلوني. انا رايح. ولا روح الله لا يردك. انا زعلان ورايح وماشي هلا. ولك يا عم زعل وروح وامشي. هلا ماشي ورايح وخالص. لا ما تروحي، تعي لهون. لا لا لا، العيد الثاني بيجي لعنده. شو اسمك؟ اسمك اسمك شو اسمك؟ شيل ايدك ولا حيجلقتي على جاي. نون عم بيسألك شو اسمك؟ شو شايفك كتير صعبة؟ ولا كتير صعبة؟ خلص قولي بالاول شفت بكر ولا يا فرد كارة. اسمي انا؟ لكن اسمي انا؟ الاصل الاصل. يا بنت الغرام طلعنا بنشبه بعضنا بالبراغي الفلتين. دقي هون دقي فشارته. اسمي مهضوم، انا الاميرة عطرشان. عطرشان؟ انا قرايب. ما لا ولا قرايب ولا. ما هي الاميرة عطرشان وانا حسن سمعان، هي باخر اشيان وانا باخر سيان، وكنتوا باخوات، صرتوا باخوتين وفقاع يا ابو شيان. حسن امشي نلعب. نلعب؟ ايه نلعب. انا وياك نلعب؟ ايه. اما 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 بشو بيلعبوها للاميرة؟ باللي بدك اياه. انت نيتك عاطلة. هيدا في واحد زلمه بحد منك وتحت منخاره في شوارب، العبي فيا العبي فيا. امان يا ربي امان، شو الشوارب هودي؟ هودي ممتلكات عامة، خذي راحتك فين على الاخر. ارجوك ارجوك. لك شو ارجوك؟ فردن فردن هيك، فرشخن فرشخن هيك. ولا انت ليش مسوى الشنب؟ هيدا مشان يشترك بمسابقة ال LBC. لك يا حسن الا. لك خلص بقى حاجة لقيتي علي بقى حاجة. لك هودي كخ ككا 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 ددت أنت في أمراض كتير، شو بدك ما الشغلة؟ بس حلوين حسن، حلوين. مسكني مسكني. مسكها مسكها. شوارب صقر هي الأفضل من مراعي إيرلندا الخضراء. كري جولد. كري ايه؟ كري هوا، مسكينه قبل ما يهرب يلا. ولا مرتي عفيفة ما بتتجرأ تلعب بشواربي. ليش في عندك شيء بينلعب فيه غير شواربك؟ شوارب صقر عظيم، كله رجولة، كله عنفوان، ولا صقر اوعى يحلق شنب، بين سعلوكي بدون شنب. أكيد أكيد، الرجل بلا شنب كالحمار بلا ذنب. خرم باشا أنا تعبان. أمان يا ربي أمان، لن أميرات تعبان لازم برتاح. لك يا عم الأميرة تعبانة وأنتوا واقفين، ما في كرامة، كرامة، ما في شهامة. لك يا ستنا أنا تحت أمرك وبتصرفك، وتفضلي اركبي، وإذا كان طالع على بالك أعمل لك برمة داير من دار الضيعة على قلبي مثل العسل، كلهم كايبة هالترسة من خالتي. مين الحمار الطبيب؟ أنا. مينك أنا؟ غربان. قربي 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 اركبي قربي، هيدا حمار ال weekend. كانوا اخذينه على متحف اللوفر بفرنسا، طلع ما بيعرفش يشلهق بالفرنساوي. لانه ثقافته انجليزي وعم يشلهق بالامريكاني مثل كل العالم اللي صاروا يشلهقوا بالامريكاني. قربي اركبي. شو بيشتغل غربان؟ بأرجي. بأرجي؟ بأرجي، شو بده يأرجي تيأرجي؟ ما هذا مثل هذا، خلصت الفرجة. بأرجي بأرجي، يعني بالليل بربي بقر وبالنهار حرامي بشر. حرامي لازم حبس. بس حرامي كبير. حرامي كبير ما في حبس. روح خلصت. خلصوا الحرامية الكبار، خلصوا. شايف؟ حرامي كبير، حرامي كبير ما في حبس، سوبر ماركت كبير ما في حبس، مستشفى كبير ما في حبس، بنك عم بفلس وعم بياكل اموال الناس ما في حبس، واحد بيستعرض رغيف تياكله حبس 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 حبس. حبس. خرم باشا أنا بحبه حسن. عظيم أميرات عظيم، حبوا حسن، اتسلى بحسن، ولن العن أبو حسن. ليش ما بتلعن أبوكو أبو أبوكو أبو اللي جابوك؟ لا لا حسن، ما لازم يسب كوجوك، أنا بيزعل كثير. إذا أنت ما بيحترم خرم باشا، ما بيحترم باشوات، ما بيحترم دولة عثمانية عالية. إذا أنت بيحب يبقى سوا سوا، لازم احترام باشوات. إذا أنت ما بيحترم باشوات أنا بيزعل، وإذا أنا بيزعل الصدر الأعظم بيزعل. أنت بتحبي يزعل الصدر الأعظم؟ فاشر، مين بحب يزعل؟ إن شاء الله بموت اللي بيزعل يا رب دخلك ويدوح صابيعه العشرة يا دلة. إذا أنت بتحبي الصدر الأعظم؟ أنا بحبه قلب موت فيه. مش أطيب من الفاصوليا؟ شفتوا شي مرة؟ ايه؟ شفتوا شي مرة؟ من برا لبرا. بتمنى شوفه ومن بعد منها موت يا رب دخلك. إذا رحتي على اسطنبول فرجيكي عليه. وليش طرتيني مشوار لهونيك؟ لكن كيف بدك تشوفه؟ بطلع على الكرسي. بس الصدر الأعظم كتير كتير قاسي. أنا هيك بحبك. مش حلو يكون رخ. صبر الرخاوي. لون صدر الأعظم يعني باب العالي. لغاية شو قصدك أنت على حظ تطلع لي الصدر الأعظم الباب العالي؟ مش على الحظ اللي ورانا ولك أمك، إذا تاجرنا بالطرابيش بتخلق الناس بلا روس، على حظ يطلع لي الصدر الأعظم الباب العالي، يا الحظ اللي ورايا أنا لا الصدر الأعظم الباب العالي يا أمي، طلع الصدر الأعظم الباب العالي. لا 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 لا. جاي جرب بعدين سموه ليه راح البيت؟ ولا أساس ما حدا يزعل حسن باشا. باشا. باشا؟ أنا باشا؟ أميرات بيقول باشا يعني باشا. هيدا في ريحة باشا يا باشا؟ كتير. أيوة في ريحة. أيوة أيوة في ريحة. لا شي باشا ما فيهش ريحة، ما كل الباشوات طلعت ريحتها. حلوين باشا. تفضل يا غربال، تفضل. هيدا ابن خالتك يلي كان يخدمنا وكنا نمسح فيه الارض، صدق حاله انه باشا. شفتك؟ الك عين توقف بطريق طموح الصبي؟ على شو دخلك؟ عكرمك يا حاتم طاي؟ ما بكفي بتاكل اجرته وباخر الشهر يا ولدي طارته بجيتان وبتشحطه. امان يا ربي امان، مش حرام؟ انتي بيكرب حسن باشا ما بيتفهم. حرام حسن باشا. هيك بدك، هيك بدك، هيك بدك تفتح فيها المجال للتدخل العسكري؟ لك يا عم هلا الله يستر، الله يستر. كلامك لو راح وين راح، كلامك وين راح يوصلني مش عارف. الله يستر. خرم باشا انا يا هلا مش معقول. اميرات ماشي والله يا فندم. صحيح شيخ صقر، شيخ غربان، ام حسن خانم، حسن باشا. يا ابني شو عملت؟ اكيد مش مني، اكيد مش مني. اسالوه فتح لنا لعبة مشوار بصقر يا عم، اسالوه. بلن حسن باشا بيفتح قابلية اميرات. اميرة جوعان جوعان. لا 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 لا، شو هالوهلة اللي عملت لنا اياه؟ فكرنا حالنا عمل لنا شي عاملة. الأميرة جيعانة، الأميرة جيعانة. لك شو هالعجيبة هذه اللي ظهرت بالضيعة؟ يا أهالي ضيعة عبارة النهر، لا تتفرجوا على العجيبة، ظهر الجوع بالضيعة، ولا تتفرجوا، لحقوا شوفوا الجوع قبل ما حدا يسبقكم علي. الأميرة جيعانة، الأميرة جيعانة. ولا الأمراء إذا جاعوا الكل بيتحركوا، بس الشعب إذا جاع ما حدا بيتحرك. هربوا هربوا هربوا، تفرجوا تفرجوا. ولو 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 سموك جيعانة وما بتحكي، اخسري علينا كلمة وقولي حسن أنا جيعانة. طيب طيب. شو طيب طيب؟ ما بسمح لك فيا. كان لازم أول ما حسيتي بالجوع تقولي حسن أنا جيعانة. طيب ما تزعلي، حسن أنا جيعانة. صرنا اثنين. شايفة سموه؟ أول ما جاعت حكي، مش مثلك نازلة طرق طرق بهالجوع. عمش الجوع مش إلك، معدتك مش إلك. حسنا هيك شو بنعمل؟ شو بتعملي؟ كان لازم أول ما حسيتي بالجوع تقولي حسن ابني أنا جيعانة. طيب حسن ابني أنا جيعانة. صرنا ثلاثة. هلا خلي أكبر شبعان وأكبر شنب بالضيعة يقف بوجهي. أكبر شبعان وأكبر شنب يوقف بوجهي. يوقف. يا أهالي ضيعة عبرت النهر، لازم تعم الأفراح والليالي الملاح بمناسبة الانفتاح، انفتاح قبلية الأميرة عطرشان، وهذا أمر به لا يستهان بعد كثرة الأحزان، وهذا العيد لكل إنسان جيعان، وصاحب الدعوة صقر أبو مشعان، والشبعان يطعم الجيعان. انتهى الفرمان. ايه غربال غربال يا غربال يا غربال، وين ماسك لي كيدون شوارب الشيخ صقر ومسلحبين وتاركين الناس والشعب الجيعان ملقوح بالساحة؟ لا شو بدهم يقولوا عنكم الناس؟ هربوا الشبعانين وتركوا الجيعانين. لا اذا مش محترمين احترموا جوعنا، احترموا اللي كانوا سبب جوعنا وعيشوهم وزقفوا لهم. ويعيش الجوع بعيد الجوع، يعيش الجوع بعيد الجوع، يعيش الجوع بعيد الجوع، يعيش الجوع بعيد الجوع. ولا حسن شو بيظهر جنيت؟ انا بعرف في عيد للشهداء، جاي انت تعمل عيد للجوع؟ انا حر، انا حر كرم الجوع على طريقتي واعمل له عيد، مش احسن من اللي عم يعملوا حفلات تكريم لبعضهم واللي عم يرمون بالبحور وبالزباله اكثر ما الشعب عم ياكل؟ انا حر كرم الجوع على طريقتي الخاصة، ويعيش الجوع بعيد الجوع، يعيش الجوع بعيد الجوع. عيد عيد يا جيعان، عيد عيد يا جيعان. ويحيى الباشا وعوترشان، ويحيى الباشا وعوترشان، ونيالو الما عنده اسنان، ونيالو الما عنده اسنان. اكلنا الامل والسيبان، اكلنا الامل والسيبان، وكل شي مات عنا شبان، كل شي مات عنا شبان. كرمال جيبة بو مشعان، كرمال جيبة بو مشعان. وبالاخر يحيى لبنان، بالاخر يحيى لبنان، بالاخر الاخر يحيى لبنان، بالاخر يحيى لبنان. يا حسن باشا، انت ايد المظاهرة بيت تاكل لوحدك وتركنا برا؟ زلمة عندك لا، زلمة عندك وين تساوي؟ انا بدك توقفنا. باشا افتح طريق، افتح طريق. يا هلا يا هلا بالأميرة قطرشان. يا أهلين وسهلين يا أخت شليت، يا أهلين يا أهلين يا هلا يا أهلين وسهلين، يا أهلين وسهلين، يا أهلين وسهلا الحنان الحنان يا هلا الحنان الله يا قال لك ايه ايه ايه، قال لك حللا حللا حللا، قال لك ايه، قال لك شللا شللا. يا ضيفنا، لو زرتنا لوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل. بهنيك بهنيك على هالقصيدة. ممنون يا حسن. المرتب. وجع خليك هنيك لكننا اكلنا وخلصنا. تاكل هرش مفجوع بكرشك يخرب بيتك. يا صخر. نعم. يسقي خيل في طعم عسكر ناكل نحن. كله جاهز مولانا، نسوان تطبخ واولاد تنفخ ورجال تسقي. هذا جاهز؟ جاهز مولانا، كل شيء حاضر، كل شيء حاضر. وين حسن باشا؟ أبسلونا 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 أبسلونا. شرفوا يا جماعة. اتفضل يا سمو الأميرة. تفضل خرم باشا. اتفضل انت شيخ صقر. لا ما بيصير، اتفضل قدامك، العين ما بتعلى على الحاجب. اتفضل خلي بالساحة صقر. نعم بالساحة صقر. حبيبي صقر، حبيبي ما بيزعل علشان في بروتوكول. اللي بده ياخذ مع اميرات لازم يكون امير باشا. الله، انا بعتذر، انت ما في صفة رسمية، انت في باشا شيء؟ لا. لازم باشا. ايه بس يا مولانا، خلاص يعني اذا خلاص بس سكتر يا مولانا، سكتر بس سكتر سس صقر على جنب، على جنب، على جنب، حاجي مكربش. يلا يلا. اوه ماشي. عمر يا فندم، خد صقر على جنب. عمر يلا يا حاجي. يا شيخ صقر على جنب. حاجي متنحر مثل الكاميون. يلا. يا ضيفنا لو زرتنا لو نحن الضيوف. قربان. نعم. على جنب يا سيدي، على جنب. ما هو يعني، ما هو ده. خرب خرب قربان برا. خرب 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 خرب. حسن خانم، قلبي ام حسن خانم، يا قلبي، ام حسن خانم شرف. روحي دبري حالك طبعا. حسن باشا شرف. لا ممنون، الحقيقة ما بحبش فسد معدتي واخلاقها على ديوك الشيخ صقر. يا حسن باشا بس لازم بقعد مع اميرات. للحقيقة ممنون وبتمني. أنا ما بياكل بدون حسن باشا. للحقيقة ممنون وبتمنى. يلا حسن باشا. ممنون وبتمنى. ولا قالوا خلصني ولا شو بتتمنى؟ بتمنى يكن لي بطنين ودست وصحن وطنجرتين وسعورين وفرخة وديك وديك وسعور وصوصين وقرقة تربخ على البيضات وأعمل باشا بصفارين.